السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم التلاميذ الأعزاء، مرحبا بكم في فيديو جديد. غادي نشوفو إن شاء الله نموذج ديال الفرد رقم جوج خاص بمادة الفيزياء والكيمياء. وهذا النموذج فعلا سميتو فرد شامل لأنه يضم مجموعة من التمارين، ماشي بالضبط هذوك التمارين اللي يعني التمرين واحد جوج ثلاثة، هذا راه درت فيه تقريبا شي 5 ولا 6 ديال التمارين. وغادي نخلي لكم واحد التمرين في الاخر، يعني ما بقاش لي الوقت باش اني نصحو، واللي خدمو يعني يقدر يخلي لي في الاجوبه ديالو في لي كومونتير وغادي نجاوبو. وهذا مكانو كيف العاده شباب، بارطاجيو لا فيديو في مواقع التواصل وخليونا ديال لايك، راه ما غادي تخسر والو، ما غتخسر حتى حاجه. تفرجتي في لا فيديو خلي اللايك الا عجبتك من طبيعه الحال. اذا نبداو على بركه الله. بالنسبه للتمرين الاول فيه اسئله الدرس répondre par vrai ou faux. العبارة الأولى un corps possède un seul centre d'inertie، يعني قالك هنايا الجسم تكون عنده مركز قصور واحد، إذا هاد العبارة فهي صحيحة. العبارة الثانية un corps pseudo-isolé a un mouvement rectiligne uniforme، بحال قالك مثلا إلا خدينا واحد الصندوق وهداك الصندوق فهو بسودو ايزولي. شنو هو بسودو ايزولي؟ زعما راه مطبقين عليه واحد القوى ولكن المجموع ديالها تيساوي متجهة منعدمة. وقال لك هنايا هاد الصندوق هذا تيكون في موفمون ريكتيلين يونيفورم، يعني تتكون عنده حركة مستقيمية منتظمة. هاد العبارة خاطئة. علاش؟ لأن خصهم يقولوا لو سونتر دينيرسي دو سو سوليد، يعني السونتر دينيرسي ديال واحد الجسم هو اللي تتكون عنده حركة مستقيمية منتظمة، بمعنى أن بحال مبدأ قصور راه متعلق بمركز قصور، يعني ماشي على الجسم. راه ممكن الجسم تكون فيه واحد نقطة عندها واحد حركة أخرى، ولكن مركز قصور ديالو إلا كان بسودو إيزولي راه تيكون عنده حركة مستقيمية منتظمة. إذا هنا شنو خصهم يقولوا؟ كون قالوا un corps pseudo-isolé, son centre d'inertie a un mouvement rectiligne uniforme، غتكون صحيحة، ولكن دابا راها خطأ. العبارة الثالثة un corps pseudo-isolé, seul le centre d'inertie qui a un mouvement rectiligne uniforme، وهذه هي اللي صحيحة. يعني قال لك راه غير centre d'inertie هو اللي عنده mouvement rectiligne uniforme. العبارة الرابعة un corps pseudo-isolé est toujours un mouvement rectiligne uniforme، إذا انت هي فو. علاش؟ لأن راه ماشي ديما إلا كان جسم بسودو ايزولي راه عنده موفمون ريكتيلين يونيفورم، راه السونتر دينيرسي ديالو هو اللي تتكون عنده موفمون ريكتيلين يونيفورم. وهنايا قالك اي توجور اون موفمون، راه يمكن يكون بسودو ايزولي ويكون في حالة سكون، يعني مركز قصور ديال الجسم يقدر يكون في حالة سكون، وحتى الجسم في حالة سكون وهو بسودو ايزولي. يعني راه كاين جوج الحوايج، يا اما يكون او موفمون ريكتيلين يونيفورم او بيان لو سونتر دينيرسي الي او روبو. ان كور بسودو ايزولي لي فورس سو كومبونس، يعني ملي تنهضروا على جسم شبه معزول فان مجموع القوى يساوي متجه منعدم، اذا العباره صحيحه. لو موفمون دي سونتر دينيرسي ديتيرمين لو موفمون بروبر. لو موفمون بروبر ديال واحد الحركه خاصه سميتها ديال واحد الجسم تتكون في النقط الاخرى ماشي في مركز قصور، اذا هاد العباره خاطئه. هنا باش نطلبوا منا باش نعمروا واحد الجدول. هاد الجدول شنو فيه؟ هنا تيعطيونا يا اما ايون ولا لاتوم في الفوق، وهنا تنعطيو السميه، والسميه من طبيعه الحال هما اللي خصهم يعطيوها. وهنا لو سامبول دي نويو، يعني الرمز ديال النواه، وهنا لا شارج، وهنا نومبر دو بروتون، هنا نومبر دو نوترون، هنا ستركتور الكترونيك. واخا نمشيو لكابليس، هذا سي ان ايون، وعطاونا هنايا ايون بوتاسيوم السميه، هنا سامبول دي نوايو. اذا ساهل باش ناخذ سامبول دي نوايو، علاش؟ لان كيف العاده تناخذ الرمز ديال الذره، يعني ماشي الرمز ديال الذره ولا ديال الايون ولا بحال ماشي مشكل، تقدر تناخذو هنايا تنحطوه. وهنا شنو تنديرو؟ هنا تنديرو هنا زد. شكون هو زد؟ هو نومبر دو بروتون، هو هذا 19 ها هو. وشكون هو تيتسمى نومبر دو ماس ولا نومبر دو نيكليون؟ عنده جوج سميات، نومبر دو ماس ولا نومبر دو نيكليون. فوالا الا بغينا هذا هو الا بغينا تنديرو هو زد زائد ان، زد زائد ان. وشكون هو زد؟ هو نومبر دو بروتون. وشكون هو ان؟ نومبر دو نوترون.
دونك غنديرو 19 زائد 20 هي 39 هي هادي. دونك سالينا مع هادي. هنا قالك لا شارج هذا سي تنيون تناخدو ديريكت هاد الاس هذا و تنديروه في او، يعني نديرو زائد واحد، هادي راه واحد زائد، تنديرو زائد واحد في او، وهاد او الا بغيتي تبدلها دير 1.16 أس ناقص 19 مزيان باش تخليها هكا مزيان. هنا شنو بقى لنا؟ بقات لنا ستركتور الكترونيك. ستركتور الكترونيك خصني نرد البال، هذا سي تنيون، وهاد لاتوم ولا النويو ديال هاد الايون قبل ما تولي ايون شحال عندها ديال الالكترونات؟ عندها 19. علاش؟ لان بالنسبه للذره ملي تنقولوا نومبر دو بروتون راه هو نومبر ديال الالكترون بالنسبه للذره، صافي. نومبر دو بروتون هو نومبر ديال الالكترون بالنسبه للذره. علاش؟ لان الذره متعادله كهربائيا. فوالا دونك هاد الذره شحال عندها ديال الالكترونات؟ عندها 19. ولكن لما تحولت باش تولي ايون شنو طرا ليها؟ واش فقدت ولا اكتسبت؟ ملي تكون عندنا اشاره زائد يعني انه فقد. شحال فقد واحد، حيت عندنا واحد شو حنا وحده موجبه هنا، دونك راه فقد واحد. اذا 19 شحال غيبقاو عندها الا مشى ليها واحد؟ يبقاو 18. اذا هاد الايون عنده 18 ديال الالكترونات. ونجيو نديرو يعني لا كونفيغوراسيون لا ستركتور الكترونيك. تنديرو ك تاخد جوج، ال تاخد 8. دابا يلاه وصلنا 10. هذا راه عنده قلنا 18. دونك خصنا نديرو ام 8 باش تولي عندنا في المجموع هادي زائد هادي زائد هادي هي 18. هنا غندوزو الليثيوم. الليثيوم الرمز هو هذا ال اي هو الذره ديال الليثيوم. هنا لا شارج نيشان الذره ملي تيقولنا الذره راه لا شارج ديالها صفر، شحنتها منعدمه. وهنا لو سامبول تنديرو هاد الذره، وهنا تنديرو هنا زد. وفين هو زد فين هو؟ ملي غنجيبوه من ستركتور الكترونيك هو هادي. حيت دابا هادي الذره كون كان ايون راه غنرد البال، مثلا كون كان هذا ال اي زائد ولا شي حاجه خصني نرد البال واش فقد ولا اكتسب ونحسب. دابا الذره ما كاينش مشكل، دونك ستركتور ديالها هي هادي، يكفي انني نحسب هادو ماشي بحال هذا. دابا هاد الذره كون حسبتها نتوما كجوج، هادي جوج زائد جوج هي 8 زائد جوج هي 10 زائد 8 هي 18. ولكن هاد الايون شحال من الكترون عنده؟ خصني ندير 18 يعني لا خصني ندير الا بغيت الذره خصني ندير 18 زائد واحد، حيت هذا فقد. ماشي مشكل، نتوما فهموا لي هذه. ونجيو دابا لهذه الذره نيشان تنحسبوا عدد الالكترونات. دونك جوج زائد واحد هي 3. اذا هو زد، حيت الذره عندها ميم نومبر دو بروتون كو ميم نومبر ديال الالكترون. اذا وهنا 7. ملي جبت 7 هي شكون هي هي زد زائد ان، وان هي هذه وزد راه هما هاد 3. دونك هي 4 زائد 3 تكون 7. وهنا نومبر دو بروتون راه هو هذا بالنسبه للذره راه نومبر دو بروتون هو نومبر ديال الالكترون. هنا ايون كلورير. دونك ايون كلورير هو سي ال ناقص. ملي جبت هاد الناقص هي هذه، حيت عطاوني هنا الشحنه بحال هذه وقبيله درنا زائد او، هذه ناقص او يعني راه كاينه ناقص وحده هي هذه. وهنا عطاونا 17 هنا 18. فوالا دونك pour la structure le symbole du noyau نديرو CL. وهنا 17 هي هاد 17. وهنا 35 ملي جبت 35 هي 17 زائد 18 دونك صافي 35. لا structure électronique عندي K جوج L 8 M 8. علاش؟ لان هاد الايون يردو معايا البال. هنا هاد لاتوم شحال عندها 17 ديال لي بروتون، والذره راه نومبر دو بروتون هو نومبر ديال الالكترون. اذا شحال عندها ديال الالكترونات؟ عندها 17 ديال الالكترونات. ولكن هذا راه ايون، وهاد ليون هذا واش فقدت الذره ولا اكتسبت من طبيعه الحال. شحال اكتسبت؟ عندي هنا ناقص، يعني راه اكتسبت واحد، اكتسبت الكترون واحد. اذا الا كانوا 17 وهذه تحولت لايون واليون يعني تحولت ليون اكتسبت واحد، اذا شحال غيوليو عندها 18 يعني غيتزاد عندها واحد. دونك 18 داكشي علاش درت جوج 8 هي 10. خصني ندير 8 هنا هي 18. وديما فيما لقيتو الايون يعني شي ايون ولا شي حاجه راه خص ديك الطبقه الخارجيه تكون عامره. الا كانت ال خص تكون فيها 8، كانت ام خص تكون فيها 8، كانت ال كانت ك خص تكون فيها جوج، حيت الايون ديما تيكون مشبع. هنا ندوزو لليون اوكسيد هو او2-. اول حاجه نقدروا نحطوها هي او بحال تقدر تبدا بهذه تقدر. المهم انا حطيت او تيكون عنده ا و زد. واخا ملي جبت هاد 8 هادي ملي غنجيبها
غادي نجيبها بطبيعة الحال، غادي نجيبها من هنا، مي غنجيبها من هادو. عندي 2 - 8 هي شحال؟ هي 10 واخا، ولكن هنا حطيت 8. علاش؟ عندي هنايا 2 - 8 هي 10، ولكن انا حطيت هنا 8 مي جتا. هذا راه ايون. اذا ديك الذره ديال الاكسجين قبل ما تولي ايون شحال عندها؟ اذا كان عندها واحد العدد، ولكن هاد الايون هذا واش اكتسبت الذره ولا فقدت؟ ملي تكون عندي اشاره ناقص يعني راه اكتسبت. يعني شحال اكتسبت؟ 2. اكتسبت 2 ديال الالكترونات. يعني اكتسبت 2 ديال الالكترونات، وشحال ولاو عندها؟ هو 10، حيت 2 - 8. اذا شحال كان عندها قبل؟ كانوا عندها 8. صافي. اذا كانوا عندها 8، اذا هو 8. مزيان. وهنا منين جبت 16؟ اذا 8 هو نومبر ديال الكترون، وغنزيد عليها 8 نومبر دو نوترون، دونك هي 16. 8 زائد 8 هي 16. وغادي نكون عمرت هذيك الخانه. وهذه راه ساهله، تناخذوا هذه 2 ناقص تنديروا لها ناقص 2 فوا، وهنايا 8 راه حسبناها في الاول. التمرين واحد اخر هو هذا. اذا حاولوا تقراو هذا التمرين وكتبوه في ورقه باش تجاوبوا ريوسكم. يعني دائما كيف العاده حاولوا تبقاو توقفوا الفيديو باش تجاوبوا، لان هادشي باش الا بديتو تشوفوا غير الحل راه ما غاديش تستافدوا. دونك حاولوا تقراو التمرين. غادي نمشيو للسؤال الاول. قال لك faire le bilan des forces agissantes ou bien qui agissent sur le morceau de glace. اذا ملي قريتو التمرين لقيتو بلي كاين واحد المورسو دو غلاس هنايا بالضبط. داروا مورسو دو غلاس. دابا نشوفوا علاش في الاخر، علاش ما نديروش شي صندوق ولا شي حاجه. داروا مورسو دو غلاس علاش؟ دابا نشوفوا علاش. اذا هنا لو بيلون دي فورس، من طبيعه الحال هذاك المورسو دو غلاس غادي يكون خاضع للوزن ديالو كاي جسم كيف ما بغى يكون النوع ديالو، راه تيكون خاضع للوزن ديالو. الوزن هو الجاذبيه. دونك غنديرو لو سيستيم ايتودي. شنو هو لو سيستيم ايتودي؟ هو لو مورسو دو غلاس. اذا وشنو هما القوى اللي خاضع ليها؟ خاضع لبي سون بوا. كاي جسم راه عنده الوزن ديالو، يعني تنقولوا بي سون بوا هو هذا. يعني تيكون من مركز الثقل وهابط نحو الاسفل. ثم كاين اغ لا رياكسيون دي بلاطو ديالاش؟ بلاطو ديال الكاميون. دونك تماك فين محطوط راه كاينه لا رياكسيون ديال داك السطح ديال الكاميون، وبالتالي هذه تنمثلوها باغ متجهه هي هذه. هادشي ساهل، سمحوا لي. غادي ندوزو تاني للسؤال الثاني. ديكريغ لو موفمون دي مورسو دو غلاس دون ان ريفيرونسيال لي او كاميون. يعني هنا بعد هاد الكاميون راه غادي غادي تيتمشى بواحد السرعه اللي هي ثابته، راه كاينه في التمرين هي هذه. يعني واحد الكاميون غادي بواحد السرعه اللي هي ثابته، يعني 36 كيلومتر في الساعه. وهاد المورسو دو غلاس الكتله ديالو 20 كيلو، ما تتهمش هاد الكتله. وهاد لو بلاطو ليس، يعني هاد البلاصه هادي تتزلق. هاد البلاصه يعني هاد الكاروسري ديال الكاميون ولا ما عرفتش شنو سميتها، واش هذه هي لا كاروسري ولا هذه هي لا كاروسري، معليش. المهم هاد البلاصه هادي تتزلق. فوالا. وهاد الكاميون غادي بسرعه ثابته. هنا طلبوا منا باش نحددوا شنو غادي نحددوا. décrire le mouvement des morceaux de glace dans le référentiel lié au camion. شنو هو ريفيرونسيال؟ زعما واحد الجسم المرجعي اللي مرتبط بالكاميون. شنو المعنى ديالها؟ زعما ديكريغ هي هذه. شنو المعنى ديالها؟ زعما الا خدينا واحد الحاجه كاينه في الكاميون، خدينا مثلا الشوفور، خدينا هذه اللي سميتها لا كاروسري، ما عرفتوش هذه هي لا كاروسري ولا هذه. المهم خدينا هذه اللعيبه هذه الحمراء هذه، هي واحد جسم مرجعي، شي حاجه لاصقه في الكاميون، وبغينا نشوفوا كيف دايره الحركه ديال هذا المورسو بالنسبه الى هذا الجسم المرجعي. اذا هو الكاميون تحرك. الا خدينا الجسم المرجعي هو هاد لا كاروسري هذه، غيبان لينا هاد لو مورسو دو غلاس الي او روبو، ما تيتحركش. اذا هل هو في حركه ام في سكون؟ بالنسبه لهاد البلاصه هذه غنقولوا في سكون، لانه بقات المسافه قد بيناتهم. دابا راه خديت لو ريفيرونسيال لي او كاميون هو هاد البلاصه هذه نسميوها لا كاروسري. صافي. دونك لو مورسو دو غلاس كيف داير مع هذه؟ واش تحرك؟ ما تحركش، راه بقات نفس المسافه بيناتهم. دونك غنقولوا dans le référentiel lié au camion le morceau de glace est au repos. هادشي اللي غنقولوا.
puis dans le référentiel lié à la Terre. لو ريفيرونسيال ليا على الطير زعما الا خديت واحد الجسم مرجعي كاين في الارض مرتبط بالارض. انا خديت واحد الشخص هنايا جالس حدا الطريق، يعني غير واحد رمز صافي، هذا راه ماشي شخص. المهم واحد الراجل ولا واحد الدري جالس في الطريق، يعني فاش كان الكاميو هنايا ها هو واحد الراجل كان هنايا، ولا واحد الدري ولا شي شجره ولا شي حيوان. ملي غادي يتحرك الكاميو كيف داير هاد لو مورسو دوغلاس بالنسبه لهاد الجسم المرجعي كي سي ان ريفيرونسيال ليي على التير. دونك من طبيعه الحال غادي يكون هاد لو مورسو دوغلاس او موفمون. علاش؟ لان تحرك بالنسبه اليه. دونك هادشي اللي غنقولو لو مورسو دوغلاس سي ان موفمون ريكتيلين يونيفورم بالضبط. علاش ريكتيلين يونيفورم؟ لان هاد المسار راه مستقيمي، وهاد الكاميون راه غادي بسرعه ثابته كاينه في التمرين، وبما ان المورسو دوغلاس لاصق فوق من الكاميون اذا حتى هو غيمشي بسرعه ثابته. داكشي علاش قلنا ريكتيلين يونيفورم. Le chauffeur aperçoit un enfant qui risque de traverser la rue. يعني هاد الشوفور هذا كان غادي شويه بان ليه واحد الدري بغا يدوز من يقطع الطريق، دونك كاين واحد الريسك، واحد الخطر. من طبيعه الحال شنو غيدير الكاميون؟ il freine brutalement pendant دلتا تي تساوي 0.1. يعني هاد المده ماشي مهمه، واخا ماشي مشكل، انا غير زدتها باش نتعلم واحد الحاجه اخرى جديده. دونك هنايا ملي غيشوف واحد الدري دايز من الطريق باغي يقطع الطريق، هاد الكاميون من طبيعه الحال غيفراني، وغادي داك الفران يعني ماشي غيفراني نيشان، حيت الا فران نيشان غيتقلب الكاميون، وبالتالي غادي يفراني في واحد المده اللي هي 0.1 سكوند، شويه شويه شويه، حيت اصلا هو ما غاديش بسرعه كبيره، 36 ماشي شي حاجه. دونك غيفراني في واحد المده، يعني باش انه يتوقف خصو واحد 0.1 سكوند. فوالا. دونك et le morceau se met aux mêmes forces précédentes. إذن هاد المورسو هذا شفنا قبيله جوج القوى اللي خاض عليها وغيبقى خاض على هادوك الجوج القوانيت. هذا هو المعنى ديال الجملة. Pour le camion هنا pour le camion est-ce que le principe d'inertie vérifié pendant la durée de freinage. يعني في هاد المدة ديال فاش فرانا واش البرانسيب دينيرسي فيريفي. حنا نشوفو واخا ملي غيفراني شتو ملي فرانا الكاميون شنو غيوقع للسرعه ديالو؟ واش غتزاد ولا غتبقى ثابته؟ من طبيعه الحال راه ملي غيفراني غادي ينقص السرعه، وبالتالي الا نقص السرعه ما غتبقاش كونستانت. واضح؟ ما غتبقاش السرعه ثابته، وبالتالي الا ما بقاتش السرعه ثابته غتكون متباطئه بالضبط. الا ما كانتش السرعه متباطئه الا ما كانتش السرعه منتظمه غتكون ما كاينش مبدا قصور. صافي، ما كاينش مبدا قصور، هذا هو اللي كاين. دونك هنايا لو كاميون ايت ان موفمون ريكتيلينير رالونتي، دونك لو برانسيب دينيرسي ني با فيريفي. هنا السؤال الموالي هو pour le morceau de glace est-ce que le principe d'inertie vérifié pendant la durée ديالتا تي justifié. بالنسبه لهاد المورسو دو غلاس في نظركم واش غيتحقق عنده مركز قصور، واش غيتحقق عنده برانسيب دينيرسي مبدا قصور ولا لا؟ حنا غنشوفو. هو تحرك، لاحظوا معايا واحد ملي غيفراني كاميو شنو غيوقع لهذا؟ يعني في الاول غادي بحال ولكن ملي فرينا كاميو هذا غادي بحال كي راكب انت فوق تخيل راسك انت راكب هنايا واقف هنايا وكنتي جالس ولا واقف ولا في اي بوزيسيون، مي غيفراني الكاميو شنو غيوقع لك؟ هادي تتوقع تركب غير في النقل المدرسي غير تيفراني تندفع نحو الامام، تتحس بحال دفعك شي واحد لقدام. والعكس الا زادت السرعه مثلا كان غادي شويه هو يكسيري تندفع نحو الخلف. تخيلوا شي شويه هذا الامر راه كاين في الواقع. يعني ملي غادي يفراني كاميو هو غير بدا في الفرن وهذا بدا تيقرب لهاد البلاصه هذه، يعني راه تتوقع لاي واحد راك في الكار ولا في شي حاجه. هنا قال لك واخا غادي نكتبوا الهضره دون لو ريفيرونسيال لي على تير، يعني كون خلي داك الدري هنايا semble être projeté بالنسبه للمورسو دو غلاس. راه دابا تنهضروا على المورسو دو غلاس. لو مورسو دو غلاس semble être projeté vers l'avant. il conserve son mouvement rectiligne uniforme. لهنا لا حيدوا هاد semble عفاك، هادي semble être projeté vers l'avant حيدوها. لا هنا غنقولوا il conserve son mouvement rectiligne uniforme celui du camion, le principe d'inertie est vérifié. إذا شفتوا هاد المورسو دو غلاس فاش فران الكاميون
هو يعني كان غادي، يعني راه احتفظ بالسرعه ديالو باش كان غادي. يعني فاش كان الكاميو غادي ب 36 كيلومتر في الساعه، حتى داك المرسيدس دوغلاس راه غادي ب 36 بالنسبه له لذاك الدري اللي كان هنايا، راه ما عرفتش فين مشى. المهم كان غادي حتى هو ب 36 كيلومتر في الساعه. مزيان. فاش الكاميون دار الفران، هذاك المرسيدس دوغلاس راه باقي غادي ب 36. داكشي علاش يعني وقع هاد الانتقال من هنا، كان هنايا وانتقل لهنايا، مفهوم. كان غادي ب 36، يعني راه احتفظ في السرعه ديالو. اي فوالا. دونك شنو غديروا؟ غتحيدوا هادي سومبل ايتر بروجيتي فيغ لافون، حيدوها. راه غير بيت نديرها في الثانيه وكوبيتها هنايا جوج المرات. اذا حيدوا هاد الجمله سومبل ايتر بروجيتي فيغ لافون، ما كايناش نيشان. غدير il conserve، غدير هنا dans le référentiel lié à la terre le morceau de glace conserve ce mouvement rectilinéforme celui du camion. le principe d'inertie vérifié. ولكن dans le référentiel lié au camion الا خدينا هاد الكاروسري هادي، وبالنسبه لهاد الجسم، هاد المورسو دوغلاس بالنسبه لهاد الكاروسري، واش بقى محتفظ بنفس السرعه؟ لا، حيت اصلا قبيله بالنسبه هاد الكاروسري هادي، هذا راه الي اوروبو، ولكن دابا ولا او موفمون. دونك راه لو برينسيپ دينيرسي ما تحققش. sachant que le morceau de glace se trouve à la distance d، يعني كاين في واحد المسافه هنايا، كاين في هاد المسافه. قبال يعني فاش كان غادي في الاولى عادي كانت مترونس بينه وبين هاد الكاروسري هادي. قال لك واش غادي يصطدم بها، حيت هو عرفنا ملي غيفري كاميو هادي غتزيد لقدام. دونك واش غتضرب مع هادي ولا لا؟ هنايا هاد فخاب صراحه ما لقيتش ليها شي جمله زوينه. يقدر نقولوا اتران كوليزيون. المهم المعنى ديالها هو انه واش غيضرب مع هاد الكاروسري، هذا هو اللي كاين. دونك خصنا نحسبوا المسافه، شحال المسافه باش غيتحرك. دونك حنا عارفين بلي المسافه تساوي السرعه في المده، والسرعه ديال المورسو دوغلاس باش غيمشي ملي غيفراني الكاميو راه فرانه، ولكن المورسو دوغلاس غيشد ديك السرعه الاولى اللي كانت عنده، السرعه 36، مفهوم. حيت ملي تنركبوا حنا في الكار وغادي الكار ب 120 كيلومتر في الساعه، بالنسبه للارض حنا راه غاديين حتى حنا ب 120 كيلومتر في الساعه. ملي تيفراني الكاميو حنا تنحتفظوا بديك 120 كيلومتر في الساعه، تنحتفظوا بها صافي، تنحتفظوا ب 120 كيلومتر في الساعه. اذا داكشي نفس الشيء غيوقع. وهنا نردوا البال، هنا ملي غيفراني هذا، واحد الفكره نزيدها لكم. ملي غيفراني هذا غيتحرك، وبما انه غيتحرك هو عطاونا واحد الجمله هنا بلي هاد البلاطو ليس، يعني ليس ما كاينينش احتكاكات. حيت كون ما كانش ليس راه غيكونوا احتكاكات، وغادي يولي هاد المورسو دوغلاس خاضع لثلاثه ديال القوى. كاين الاحتكاك وكاين بي وكاين ار. كاين احتكاكات، دونك ما غيتحققش مبدا قصور غير بين قوسين. ما نتلفكم هنا نجيو نحسبوا دي تساوي السرعه مضروبه في المده. السرعه راه السرعه ديال الكاميون في الاول هي 36 نقسموها على 3.6 باش نحولها للمتر على الثانيه، ونضربوا في 0.1. شكون هي 0.1؟ هي المده ديال الفريناج. فاش فرانا الكاميون راه استغرق واحد المده 0.1 باش يوقف. دونك غنضربوا في 0.1 وغادي تعطينا 1 متر. دونك هاد المورسو دوغلاس غيتحرك بمترو، يعني شحال غتبقى هنايا بينه وبين هاد الكاروسري؟ غتبقى نص متر. دونك ما غاديش يصطدم بها. غير هاد الجمله تنعتذر على هاد نفخاق، ما عرفتش واش ما لقيتش لها شي جمله نقولوا اتران كوليزيون، زعما يصطدم بها. فوالا. دونك كان هذا هو التمرين الثالث. ندوزو دابا للتمرين الرابع. دو سفير ا اي بي شاكين دو رايون ار ريغالا 10 سنتيمتر. اذا هاد لي سفير، هاد الكرات هادو كل وحده عندها الشعاع ديالها هو 10 سنتيمتر دو ماس، ولكن هادي عندها كيلو وهادي 3 كيلو. sont liés rapidement y constituent un solide. دابا هادو بحال لصقناهم، سديناهم هنايا عند السدور، ديناهم عند السدور ودار لهم اللصاق هنايا، داك السدور ديالو هنايا ولاصقين بجوج. Comme l'indique sur la figure ci-contre. Voilà, donc rappelez la relation barycentrique. Détermine le centre d'inertie G de solide par rapport au point G1. Voilà. Donc هنا تخيلوا الا كانوا هاد جوج كواري عندهم نفس الكتله، الا كانت هادي كيلو وهادي كيلو، ولا هادي 3 كيلو هادي 3 كيلو، نجيبوا شي براد الحديد ونخشيوها هنايا في هاد البلاصه ونهزوهم للفوق.
غادي يشدو توازن. ولكن دابا هادي ثقيله وهادي خفيفه، الا درنا ديك لبرا وهزيناهم هادي غتميل لهاد الجهه هادي. دونك البرانسيب، دونك السونتر دينيرسي ما غيجيش في بيناتهم. كون كانوا قد غيجي السونتر دينيرسي يجي هنا، ولكن دابا هادي ثقيله دونك خصو يجي كيلكو بار لهاد البلاصه هادي. فوالا دونك حنا نمشيو يعني نحسبو بالمات. Rappelez la relation barycentrique. La relation barycentrique, si simple. Toujours, تنديرو OG égale à la somme de MI fois OGI, on divise par la somme de دي ماس. فوالا دونك هنا كانت عندنا كرة وحدة، الكرة الأولى لا ماس ديالها ام واحد، تنضربو في او جي واحد ديالها بليس لا ماس ديال هادي نضربو في او جي جوج مقسومة على لا ماس ديال هاديك زائد ديال هاديك. هادي علاقة سهلة، ولكن المشكل اللي تلقاو هي هاد او فين هي، هاد او ما كايناش. فوالا دونك هنا فين تيجي التعامل ديال ديك او باش نجبدو جي. فوالا دونك هنا ديتيرمينو سونتر دينيرسي جي دو سو سوليد بارابور او جي واحد. ناخدو ديك العلاقه ديما، هاد السؤال تيتعاود. اذا ملي تبي تجاوب دير اون لا غولاسيون باريسونتريك، كتبها كيف ما هي صافي. دابا كتبتيها وهنا قال لك ديتيرميني لا بوزيسيون دو جي، يعني قال لك جي وهنا قال لك بارابور جي واحد، بارابور جي واحد. فوالا دونك شنو تدير هنا في هاد الحاله؟ اون شوازي او كونفوندي افيك جي واحد، اون شوازي او كونفوندي افيك جي واحد. صافي قال لك جبد لي جي وانا غندير اون شوازي او كونفوندي افيك جي واحد. علاش؟ لان ملي غنجي هنا غنحيد او ندير بلاصه جي واحد باش تبقى لي جي واحد جي. هادشي اللي بغاو، حيت قال لك بارابور جي واحد. صافي هادشي اللي بغاو. دونك غندير كون قال لك هنايا كون قال لك بارابور جي جوج غدير اون شوازي او كونفوندي افيك جي جوج. علاش هاد او؟ حيت كاينه عندي او في لا غولاسيون باريسونتريك تو سامبلومون، وانا ما عنديش او هنايا، ما كايناش. دونك تنختار لها واحد البلاصه. دابا شنو قلنا راه او راه كاينه مع جي واحد. صافي دابا فين ما لقيت او تنحيدها وندير بلاصه جي واحد. ها هي درتهم بالزرق باش يبانوا بلاصه او، تندير جي واحد بلاصه او، تندير جي واحد. دابا هنا ملي درت بلاصه او درت جي واحد خرجت لي واحد جي واحد هنا. مكايناش هاد المتجهه، متجهه مكونه من نفس النقطه، بحال قلتي ا بحال قلتي بي بحال قلتي سي. ما كايناش متجهه ديال جوج ديال متجهه مكونه من نفس النقطه راه صفر. صافي دونك هادي غتمشي، هاد جي واحد متجه ديالها صفر مضروبه في ام واحد هي صفر. دونك هادشي كامل هذا غيمشي. شنو غيبقى؟ ام جوج جي واحد جي جوج، ها هي. ولتحت غيبقى ام واحد زائد ام جوج. تو سامبلومون غنجيو هنا نطورو شويه العلاقه. ها هي اللي بقات لينا، هذه هي اللي لقينا في الاخر. ودابا هنا شوفوا معايا غنختار واحد اكس. تنجي هنا ملي نبغي نحيد المتجهات تندير واحد المحور. انا درت هنا او اكس، انا درتو بالاحمر، اختاريتو راه ما كانش في الاول، اختاريتو هكا. انت غتقول لي استاذ علاش انت اختاريتي هكا؟ انا غنختارو هكا، راه من حقك عادي. بغيتي انت دير هنا او ودير اكس هكا، راه عندك الحق، غير هو خصك تختار ضروري. وهنا كيف العاده راه كاينين شي اساتذه راه تيخدموا باكس وداكشي تيدير اور جي اكس او جي واحد اكس، ولا ماشي مشكل داكشي راه بحال نبقاو تخدموا غير بهاد الطريقه اللي عطيتكم، راه بسيطه وتتوصلوا للنتيجه في اقرب وقت ممكن. هنايا دابا لاحظوا معايا درت هاد اكس هو هذا، تنشوف هادي باش نحيد ليها المتجهه واش عندها نفس المنحى مع اكس. واخا جي واحد ها هي، والجي راه غتكون هنا في شي بلاصه هنا. دونك ملي غنمشيو من جي واحد جهه الجي راه مازال ما لقيناش فين كاينه، ولكن غتكون في بين هادو، حيت خص تكون بين جي واحد وجي جوج. اذا ملي غنمشي من جي واحد وغادي لجهه الجي راه غنكون ماشي مع اكس. دونك غنحيد ليها المتجهه نيشان، ما غندير والو. نشوف دابا جي واحد جي جوج، ها جي واحد ها جي جوج. اذا ملي غنتم غادي من جي واحد وغادي لجي جوج غادي نكون غادي مع اكس. دونك حتى هي نحيد ليها متجهه نيشان بلا حتى حاجه. دونك ملي حيدت دابا المتجهات وبقات ليا هنا جي واحد جي جوج، هاد المسافه من جي واحد حتى لجي جوج شحال هي هاد المسافه من هنا حتى لهنا زائد هاد المسافه من هنا حتى لهنا، وهاد المسافه من هنا حتى لهنا هي ار، وهاد المسافه من هنا حتى لهنا هي ار. دونك ار زائد ار، دونك هاد جي واحد جي جوج غتولي جوج ار. دابا انا حيدت جي واحد جي جوج ودرت بلاصتها جوج ار.
وهاد ام جوج راه هي بلاصتها، وهنا ام واحد زائد ام جوج. هنا شنو غندير؟ غنحسب، ولكن لاحظوا معايا ام واحد زائد ام جوج ها هي. الا درتي ام واحد زائد ام جوج غتعطيك 1 كيلوغرام زائد 3 كيلوغرام هي 4 كيلوغرام ها هي. وهنا جوج ها هي، وهنا ام جوج راه 3 كيلوغرام ها هي 3. وهنا اغ هي 10 سنتيمتر، خصني نقسمها على 100 باش تحول للمتر. دونك هي 0.1 وغندير العمليه، خرجت لي 0.15 متر اللي هي 15 سنتيمتر. دابا المعنى ديالها اشنو غندير؟ غادي نمشي ناخذ المسطره ونعبر من هنا واخا تيبان لكم هنا صغير راه ما كايناش 15 سنتيمتر، لا غير حيت هادو راه صغار صغرناهم باش نديرهم في ورقه. غتاخذ المسطره ديالك وتعبر من هنا وتعبر 15 سنتيمتر ودير الجي واحد مثلا غتجيك تقريبا هنايا. اذا هذه هي الجي، فهذه هي ديك الجي علاش تنقلبوا غتجي هنا. اذا باش نشد التوازن لهاد جوج الكريات خصني نهزهم من هنا. هذا هو المعنى ديالها، ونتمنى تكونوا توفقتوا في هاد الفقره وفهمتوها. ندوز دابا ليكزيرسيس الاخر ديال الدوران. قراو هذا التمرين. Définir les termes suivants: la fréquence, la période. سهلة. La période c'est la durée d'un tour، هي المدة فاش هذا الديسك هذا تيدور باش يدير دورة كاملة. ديك المدة اللي استغرق هي la période. إذا نتوما حفظوها هكا، c'est la durée d'un tour. La fréquence شنو هي؟ la fréquence هي nombre de tours par seconde، هي شحال من دورة تيدير في ثانية وحدة. Montrer que la fréquence de ce mouvement IF égale à 6,5 Hz. اون ديدوير لا بيريود. ساهله الشباب، ملي تيعطيونا هاد القرص قال لك راه تيدور 390 دوره في دقيقه. ملي تيقول لك هكا وقال لك جبد لي لا فريكونس، تتاخذ دوك عدد الدورات اللي عطاك، ولكن قال لك بار مينوت. هنا بحال قال لك 390 بار مينوت، وحنا بغينا شحال بار سكوند، حيت لا فريكونس هي نومبر دو تور بار سكوند. هنا عطاونا نومبر دو تور بار مينوت، دونك هذيك مينوت تنحولها للسكوند هي 60. اذا يكفي اننا ناخذ داك نومبر دو تور وتنقسمو على 60. ديما ملي تيعطيكم واحد نومبر دو تور بار مينوت وقال لك حسب لا فريكونس، هز هذاك نومبر دو تور قسمو على 60 ونوض صحيح. هذا هو الجواب. اذا هنا عندنا نومبر دو تور هو 396، غنقسمو 390 على 60، دونك هي 6.5 هرتز. لا فريكونس دابا هي هذه. لا بيريود شنو هي؟ لا بيريود سي لانفيرس دو لا فريكونس، تي تساوي 1 على اف، و1 على اف هي 6.5، خرجت لي 0.15 secondes. Calculer la valeur de la vitesse v d'un point du disque distant de l'axe de rotation par r égale à 15 سنتيمتر. هنا قال لك هاد النقطة هذه P بعيدة من محور الدوران، هذا هو محور الدوران، بعيدة عليه ب 15 سنتيمتر. بغينا نحسبوا ليها السرعة الخطية V. إذا كيف وريتكم في واحد التمرين تنديروا V السرعة الخطية تساوي المسافة باش بعيدة ديك النقطة مضروبة في السرعة الزاوية، صافي. إذا تنديروا المسافة باش بعيدة النقطة على محور الدوران مضروبة في السرعة الزاوية. بالنسبة لهاد بي شحال باش بعيدة على محور الدوران؟ هو هذا بعيدة ب R، دونك هادي دي غندير بلاصتها R، وهذه السرعة الزاوية. السرعة الزاوية ما عندناش، وحنا عارفين واحد العلاقة أخرى أن السرعة الزاوية تساوي جوج بي مضروبة في التردد. علاقة راه كاينة وريتها لكم حتى هي في الدرس. الناس اللي مازال ما شافوش الدرس غنخليه في لا ديسكريبسيون، ولا الا تفكرت غنديرو هنايا اللين ديالو هنايا في هاد البلاصة. دونك هنايا هاد اوميغا السرعة الزاوية تنديرو ليها جوج بي فوا اف، يعني تنديرو جوج بي مضروبة في التردد. وغادي نجيو نعوضو هنايا اغ شحال هو؟ اغ هو 15 سنتيمتر، غنقسمو على 100 هو 0.15، وغنضربو في جوج بي، هاد جوج بي هادي، ومضروبة في التردد 6.5 راه كاينة لقيناها. دونك انا خرجت لي 6.12 متر بار سكوند. قالك هنا représenter le vecteur vitesse au point P en considérant une échelle convenable. قالك زعما ديك المتجهة V، هذيك في اللي حسبنا لها الشدة ديال القيمة ديالها 6.12، قالك مثلها. ملي تنبغيو نمثلو خصنا شد السلم. اذا ملي هما تيقول لك اختار السلم، شنو تندير باش ما عمرك تتلف؟ دير ايشيل، دير 1 سنتيمتر يمثل داكشي اللي لقيتي في الحساب، ونوض نايض وغادي توصل للنتيجه بلا ما تبقى تخربق. ملي ما يعطيوكش هما السلم، دير 1 سنتيمتر يمثل داكشي اللي كاين في التمرين، هي هذه،
ما غنخسر والو. ناخد المسطره ديالي وتنمشي للنقطه بي ونشوف هذا واش تيدور هكا ولا تيدور هكا. هما راه عطاونا واحد السهم زعما راه تيدور هكا في هاد البلاصه هادي. دونك في تتكون لاصقه ديما. عقلوا ملي تكون عندي الدوران تتكون متجهه في مماسيه لداك الجسم اللي تيدور في البلاصه. دابا بغيت النقطه بي كاينه هنا غتكون مماسيه لهاد الديسك هذا، ونعبر فيها 1 سنتيمتر وندير في ونكون ربحت النقطه ديالي. وندوزو لاخر سؤال. calculer le nombre x de tours effectués par le disque pendant 20 secondes. فوالا حنا عارفين التردد. شنو التردد هو شحال من دوره في واحد الثانيه. نومبر دو تور بار 1 سكوند. ها هي نومبر دو تور بار 1 سكوند. واخا نكمل هادشي باش لا. اذا التردد شحال فيها 6 هرتز. اذا هاد 6 هرتز 6.5 هرتز راه تيديرها الجسم في 1 سكوند. علاش؟ لانه هو عدد الدورات في ثانيه. التردد هو شحال من دوره في ثانيه. صافي هذا هو اللي تعقلوا عليه. اذا التردد عندي 6.5 دوره. 6.5 يعني راه هذا الجسم هذا تيدير 6.5 ديال الدورات في واحد الثانيه. حنا بغينا شحال غيدير في 20 ثانيه. اذا غنديرو هنا اكس. الا بغينا اكس نديرو 20 في 6.5 مقسومه على 1 هي 20 في 6.5. اذا ديما ملي تعطيكم التردد ويقول لك شحال من دوره غيدير في واحد المده، تاخذ ديك المده وتضربها في التردد وغتلقى الجواب. دونك غنديرو 20. هذا هو عدد الدورات هو 20 في 6.5 خرجت لي 130 تور. اذا 20 ثانيه غيدير فيها هذا 130 دوره. وكان هذا هو التمرين ديال الدوران. ندوزو للتمرين اخر ديال الموديل دو لاتوم. والتمرين حتى هو زوين فيه شي معلومات زوينين. وغادي نشوفوا ونبداو على بركه الله على السؤال الاول. On considère un atome de chlore Cl dont le noyau contient 20 neutrons. اذا النواة ديال هاد الذره فيها 20 نوترون. La charge totale de 6 électrons EQE égale à moins 27,2 fois 10 à la puissance moins 19 dont E égale à 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 coulombs. Combien d'électrons ferme cet atome؟ بطريقه اخرى قال لك شحال من الكترونات عندها. فوالا اول معلومه ديرها في بالك هي ان بالنسبه للذره راه زد اللي سميتو العدد الذري راه هو عدد الالكترونات راه هو عدد البروتونات. اذا نيشان تسطر عليها ملي تيخدم على الذره راه عدد البروتونات هو عدد النيوترونات هو عدد الالكترونات. صافي. اذا هنا زد تساوي نمبر دو الكترون يساوي نمبر دو بروتون. وهنا باش نجبدو زد كيفاش غنديروا لهاد زد باش نجبدوها باش نعرفوا نمبر ديال الالكترون ديال الذره؟ حنا عطاونا كيو او. كون ما كانش هذيك كيو او غيقول لك حسب لي الشحنه ديال الالكترونات. اش غدير؟ هو تدير كيو او تساوي ناقص زد فوا او. ولكن هما عطاوها لينا شحال تساوي. يعني حنا خصنا نعرفوا شحال هي زد. دونك غنديروا حنا اون سي كو كيو او ايكال موان زد فوا او. فوالا. دونك حنا بغينا زد غنحيدو هاد الناقص نديوها هنا تولي ناقص كيو او وغادي نقسموها على او. اذا زد يساوي ناقص كيو او على او. وناقص كيو او هي اصلا فيها ناقص 27. الا درتي ناقص هاد الناقص ودرتيها مع هاد الناقص غتعطيك زائد. دونك غتخرج لك 27 فاصلة 2 فاصلة ناقص 19 كولوم. وغادي نقسموها على او هي 1.16 ناقص 19 دير عمليه خرجت لي 17. يعني هو عدد الالكترونات اللي كاينين. دونك سات اتوم عندها 17 ديال الالكترونات. Déterminer le numéro atomique puis le nombre de nucléons pour cet atome. الشباب قلنا هنا le numéro atomique اللي هو زد راه هو نمبر ديال الالكترون بوغ ان اتوم. هاد الجمله خصنا نعقلوا عليها. دونك نمبر دو بروتون سونوت زد اللي هو نيميرو اتوميك. دونك زد يساوي 17 حيت حسبناه راه هو زد. نمبر ديال الالكترون نيميرو اتوميك نمبر دو بروتون بالنسبه للذره بحال نمبر دو نيكليون راه هو داك ا. نمبر دو نيكليون ولا تتسمى نمبر دو ماس. دونك نمبر دو نيكليون هو ا. ولا بغينا ا راه تنديرو ا يساوي زد زائد ان. شكون هو زد؟ هو نمبر دو بروتون اللي هو هذا زائد ان راه عطاوه ليا هنايا. دونك سي 20. دونك اون في لا سوم سي اون في 20 بلس 17 ça fait 37 pour le nombre de protons c'est 17. On passe. Déterminer la charge d'un noyau pour cet atome de chlore. هذا غير بياج بحال السؤال بياج. حنا غنمشيو بحال ما عارفين والو. دونك اون سي كو لا شارج دو نوايو تتساوي زائد زد فوا او.
يعني زائد بلا ما نديرو زائد، حيت لا شارج دي زيليكترون تنديرو ناقص زد فوا، وبالنسبه للنواة تنديرو زائد زد فوا. يعني هادي بلا ما نديرو ناقص بلا ما نديرو زائد، حيت هي اصلا زائد بحال ما درناهاش، واخا زائد زد فوا. الا بغينا يعني زاد شحال هو 17، هي 1.16 واش ناقص 19. خصك تلقاه هادي ولكن بدون ناقص، صافي هذا هو المعنى ديالها. دونك حسب نتا غتلقى هادي. ولكن دابا هذا بحال بياج، راه هنا لا شارج دي زيليكترون راه تتساوي لا شارج المقابل ديال لا شارج دي نويو. يعني النواة تتكون مشحونه بكهرباء موجبه والالكترون بكهرباء سالبه، ولكن راه نفس الشحنه، غير هادي الا كانت ناقص نقدروا نديرو اون سي كو لا شارج دي نويو l'opposé de la charge des électrons وناخدوها نيشان، ناخدو هي 27.2 ناقص 19 بلا ما نحسبو، علاش نحيدو غير هاد الناقص. Partie 2. Partie 2 في نفس l'exercice. On donne la structure électronique d'un atome. دابا جاو عطاونا واحد الذرة ما عارفينهاش شناهي، وعطاونا لا structure électronique ديالها هي هادي، وعطاونا لا ماس ديال البروتون تتساوي تقريبا لا ماس ديال النيوترون، وعطاونا شحال تساوي. قالك ديتيرميني اون جيستيفيون سون نيميرو اتوميك. الذرة راه نيميرو اتوميك هو نمبر ديليكترون، واخا النمبر ديليكترون هو زد. زد اش غيساوي؟ هو نمبر ديليكترون. وهنا شنو عطاونا؟ راه الكترونات اللي تيديروا في هذه الطبقه تيديروا فيها الالكترون. دونك غندير 2 زائد 8 زائد 5. 2 زائد 8 زائد 5 هي 15. وجاوبنا بسرعه. اون ديدوير لا شارج دي زيليكترون. لا شارج دي زيليكترون تنديرو كي او تساوي ناقص زد ف ناقص زد راه لقينا هو ناقص 15. زد هو 15 دونك ناقص 15 ف او. او هي 1.16 أو ناقص 19 دونك صافي 24 fois 10 à la puissance moins 19 coulombs. Donnez le symbole de son noyau sous la forme X à Z, sachant que le noyau que ce noyau a 15 neutrons. واخا إذا AZ A ما كاينش، تنديرو هو N زائد Z. وشكون هو N؟ هو نمبر دو نوترون، هو هذا 15. وزد راه حسبناه، في الاول هو 15 دونك قد دونك 15 زائد 15 هي 30. وهنا غنديرو 30 بلاصه ا، وزد راه حسبناه في السؤال اللي قبل هو 15. كالكولي لا ماس دو سيت اتوم. لا ماس ابروشي يعني تقريبيا، الا بغينا الكتله التقريبيه ديال النواه تنديرو ام تساوي ا فوا ام بي نيشان. ا فوا ام بي شكون هو؟ ا هو 30 ونضربها في ام بي راه عطاو علينا في الاول. هي هادي باش هي هادي ام بي هي 1.17 ناقص 19 ناقص 27. دونك غادي نحسبو نيشان. اذا هي 1.17 ناقص 27 خرجت لي 5. ملي كنقول لكم خرجت لي زعما راه ممكن نغلط في الحساب، تنحسب غير بالتليفون. دونك هي 5.1 ناقص 26 كيلوغرام. Déterminer la couche externe. Est-ce que la couche externe saturée ou non? La couche externe شباب بالنسبة عطاونا هاد الستركتور الكتروني هي هادي عاودتها. ولا بغينا لا كوش اكسترن تنمشيو لاخر طبقة. اخر طبقة تتسمى لا كوش اكسترن. اذا هي ام 5. ام فيها 5. الا بغيتي ما ديرش كاع هاد 5، دير غير لا كوش اكسترن هي ام. هنا قال لك نومبر ديليكترون دو فالونس. لي زيليكترون دو فالونس هما دوك الالكترونات اللي كاينين في الطبقه الخارجيه. اذا شحال كاينين في الطبقه الخارجيه؟ كاينين 5. اذا غندير النومبر ديليكترون دو فالونس هو 5. دوني لو نومبر d'atomes de cet élément contenu dans un échantillon de masse égale à 20 غرام. وريتكم الطريقه في الدرس ودرت لكم واحد جوج تمارين. انا نحط كاع داكشي اللي درت في هذا الدرس هذا والفروض غنحطو في صندوق الوصف. بقاو تشوفوا، وإلا نسيت قولوها لي في لي كومونتير. بعض المرات نقول لكم ما حطيت شي حاجه في صندوق الوصف وتنساها. اذا هنا عندنا لا ماس ديال النواه، ديال نواه واحده ديال ذره واحده فيها 5.1. حنا بغينا 20 غرام. شحال فيها؟ ديما الا بغيتو هادي راه وريتكم في الدرس الطريقه. دابا نعطيكم النتيجه نيشان. تناخذوا ديك الكتله اللي قالوا لينا تنقسموا على الكتله ديال الذره باش نعرفوا شحال من ذره كاينين في 20 غرام. صافي. ملي تيقول لك 10 غرام هنا ديما هاد السؤال تيتعاود وحنا عاودناه بزاف المرات. دونك تناخذوا هادي تنقسموا على هادي تتكون حاسب الكتله ديال الذره وشويه تيقول لك شحال من ذرات كاينين في 20 غرام. تاخذ ديك 20 تتقسمها على الكتله ديال ذره وحده. ولكن هنا نرد البال،
هادي 20 غرام وهادي كيلوغرام. خصني نضرب هاد الشي هاد 5.1 10 أس ناقص 26 خصني نضربها في 10 أس 3 باش نحولها للغرام، حيت هي بالكيلوغرام خصني نحولها للغرام باش تولي غرام تختزل. دونك دابا ما عندناش مشكل، غنحسبو خرجت لي 3.92 10 أس 23 اتوم. دوني لا ستركتور الكترونيك لي زيليمون سويفون. هنا كاين واحد البياج، بالنسبه لهذا ما كاين لا بياج لا والو، عنده جوج ديال الالكترونات تندير كا جوج، وبالنسبه لهذا تا هو ما كاينش البياج، عنده 8 تندير كا جوج ال 6، يعني هذه فيها جوج هذه 6 هي 8. هنا فين كاين البياج. ستركتور الكترونيك ديال هذا بزاف ديال التلاميذ غيجيو غيحسبوا غير هاد 17 لا، ولكن هاد 17 وهاد الذره عندها هي ايون، دونك سي ان ايون، دونك الا غاني راه هذا يعني الذره اكتسبت شحال، اكتسبت واحد. كون كانت عندي هنا جوج ناقص يعني راه اكتسبت جوج، كون كانت 3 ناقص اكتسبت 3، دابا كانت غير ناقص يعني راه اكتسبت شحال، اكتسبت واحد. اذا هاد 17 خصني نزيد عليها واحد باش تولي 18 عاد نحط لا ستركتور الكترونيك. دونك كا جوج ال 8 هي 10 بقات لينا 8 حيت 18 اللي عندنا. كون ما داروش هاد الناقص غندير هنا كا جوج ال 8 ام 7 باش تولي غير 17، ولكن كاين هنا ايون تنرد البال تنزيد داك العدد الا كانت ناقص خصني نزيد داك العدد. كون كانت هنا 3 ناقص خصني نزيد 3، كون كانت 4 ناقص خصني نزيد 4، كون كانت 4 زائد خصني نقص 4، كون كانت غير زائد انا ندير 17 ناقص 1. هادشي اللي كاين. وكان هذا هو التمرين، وبقى لنا تقريبا واش هذا اخر تمرين، ما عقلتش الصراحه، راه كثرت التمارين باش يكون شامل. ولكن ما تنساوش لي لايك، ما تنساوش لي لايك وبارطاجيو، على الاقل وصلوا لنا واحد الفيديو لواحد عدد كبير ديال المشاهدات باش نتشجعوا، باش يكون داك الحماس ديال انك تزيد تنشر. وكيف شفتوا راه الجدع مشترك عطيتكم واحد الوقت اللي هو الرياضيات والفيزيك راه صعاب باش تواكب بيناتهم بجوج، ولكن تنحاول نرضي الجميع. وحاولت على الاقل هذا الفيديو توصلوا لواحد عدد كبير ديال المشاهدات باش نتشجعوا ونشروا الجديد. هنا تمرين قراو كيف لهذا. نمشيو لهنايا السؤال الاول، بارتي الاولى ليكواسيون اوغير دان موبيل بونكتويل او موفمون اي. عطاونا هما معادله زمنيه، وهنا قال لك كي لا ناتور دو موفمون. شباب هاد المعادله الزمنيه اللي مكتوبه بهذا الشكل هذا راه ديال موفمون ريكتيلين يونيفورم، راه ماشي ديال شي موفمون اخرى، ديال موفمون ريكتيلين يونيفورم. اذا ديما تنجاوبوا على هذا السؤال بهذه الطريقه، وكل واحد شنو كاتب لكم الاستاذ في الدرس. بالنسبه لهنا غنقول ريكتيلين يونيفورم كار هاد المعادله سي اون فونكسيون افيني، هي داله تالفيه. كل واحد كيفاش تيجاوب عليها، شوف انت كيفاش دار لكم الاستاذ في الدرس وكتبها ليه. اذا هذه راه ديال ما عرفتش واش فهمتوني ولا ما فهمتوني. هاد المعادله راه ديال موفمون ريكتيلين يونيفورم، وملي تلقاوها مكتوبه بهذا الشكل يعني راه موفمون ريكتيلين يونيفورم وهي داله تالفيه. السؤال الثاني انديك لو سونس دي موفمون. مزيان، فين هو هذا الشكل؟ ولكن نردوا البال مزيان هنايا. شنو هي هذه؟ راه اكس تتساوي في تي زائد اكس زيرو، وهاد ناقص جوج راه هي السرعه، هي في. ولا كانت هانتوما هي هذيك السرعه، اذا السرعه صغر من صفر. راه ما كايناش السرعه صغر من صفر، غير تيقولوا لك زعما راه الجسم غادي في الجهه المعاكسه، صافي هادشي اللي كاين. اذا ملي تكون عندي هنا ناقص راه تتلقاو داك المنحنى نازل بحال ما هكايا، يعني الا كان طالع بحال ما هكا راه تكون السرعه يعني موجبه، الا كان نازله هكا راه تكون السرعه سالبه. دونك قلنا في صغر من صفر حيت هي ناقص جوج صغر من صفر. وملي تكون عندي في صغر من صفر تنستنتج ان لو موبيل سو ديبلاس دون لو سونس كونترير كو لاكس او اكس. الا كان عندنا هنا يعطونا ما عرفتش عاطينا لاكس بلاتي نعاود كاين هنا سور هنا اكس اي اكس او متر. المهم كاين لاكس او اكس حيت خدامين باكس، دونك راه تيكون عندنا لاكس او اكس. وي فوالا دونك غنقولوا هذه الجمله. نتوما عقلوا ملي تكون عندكم هنايا في سالبه راه تيكون الجسم تيتحرك في المنحى المعاكس، بحال قلنا درنا هنا، شوفوا معايا درنا هنا او ودرنا هنا اكس، دونك هذاك الجسم غادي لهاد الجهه. À quel instant le mobile se trouve à l'abscisse x égale à 0 et x égale à 0,5? Bien sûr, mètre. هنا on a x égale à moins 2t plus 3. هذه معادلة زمنية هما عطاوها كاينة في التمرين.
هنا غنجبد تي نيشان حيت طلبوا مني لانستون، غنجبد تي. شنو غدير؟ غتاخد هاد جوج تي غتردها هنايا، وخد هاد اكس ردها هنايا، ولكن تغير الاشارات. صافي الا رديتي اكس هنا غتولي ناقص اكس، غتولي 3 ناقص اكس، وهاد جوج تي غتردها هنا غتولي جوج تي. ولا بغينا تي غنقسمو على جوج، دونك تي غتساوي هنا راه بقات لنا 3 ناقص اكس، وهنا نقسمو على جوج، 3 ناقص اكس على جوج. هنا لو موبيل سو تروف ا اكس تساوي صفر فوا لانستون. اش من انستون؟ لو موبيل سو تروف ا اكس يساوي صفر امتى؟ ملي يكون عندي تي هادي تساوي 3 ناقص اكس يساوي صفر. دونك غنحيد هاد اكس وندير بلاصتها صفر، وهنا جوج ونحسب. دونك 3 ناقص هادي تتعوض اكس بداكشي اللي قالك اكس يساوي صفر، عوض. دونك 3 ناقص اكس هي 3 ناقص صفر على جوج هي 1.5. اذا 1.5 يعني 1.5 ثانية باش يوصل اكس يساوي صفر، حيت هو اصلا اكس زيرو فين كان في الاول في 3 يعني تم غادي للجهه الاخرى باش يوصل لزيرو خصو 1.5 سكوند. هنا اكس يساوي 0.5 الانستون، هادي غتاخد هادي وتبدل اكس ب0.5. 3 ناقص 0.5 على جوج هي 1.25. كيل سون لي زابسيس دي موبيل؟ دابا العكس، دابا عطاونا تي تساوي صفر و تي تساوي جوج، قالك لي زابسيس قلنا اكس تساوي ناقص جوج تي زائد 3. لابسيس دي موبيل الانستون تي إيكال زيرو، هادي في لانستون تي إيكال زيرو غناخدو هاد اكس ها هي، هاد تساوي ها هي ناقص جوج ها هي، ولكن بلاصة تي غندير صفر حيت تي تساوي صفر، بلاصة تي غدير صفر. واخا ناقص جوج في صفر هي شحال؟ هي صفر، زائد 3 هي 3 مترو. ومن طبيعة الحال هادي صحيحة، علاش؟ لأن الانستون تي إيكال زيرو لابسيس ديالو هو 3، هو هذا كاين غير في المعادلة، هذا هو اكس زيرو، إذا هادي صحيحة مزيان. هنا تي إيكال جوج سكوند غناخد اكس ها هي وتساوي ها هي ناقص جوج ها هي، و تي غندير بلاصتها جوج، ها هي جوج ناقص جوج في جوج هي شحال؟ هي ناقص 4 زائد 3 هي ناقص 1. إذا ملي غدوز جوج سكوند غيكون جاي هو من الجهة المعاكسة، غادي يفوت صفر وغادي يتم غادي في المنحى السالب، إذا هو ناقص 1 متر. لو موفمون دابا هادي البارتي جوج. Le mouvement d'un autoporteur sur une table horizontale est donné par enregistrement suivant. إذا السؤال كيلي لا ناتور دو موفمون؟ هذا ديما تيتعاود. تراجيكتوار راها ريكتيلين يعني مسار مستقيمي، وعندنا ميم ديستانس باركوري بوندون ميم انترفال دو طون. كل 40 ملي سكوند تيقطع داك الجسم هاد المسافة، هاد المسافات يعني قد هاد المسافات، يعني راه سرعة ثابتة، وبالتالي الموفمون ريكتيلين يونيفورم. Dans un repère d'espace R M0I, écrit les vecteurs position suivants. هادشي غير هاد الهضره هادي قال لك زعما M0 M2 كتبها بواحد الطريقه. شناهي؟ غنديرو M0 M2 تساوي X سويفون I. هذاك الشيء ديال الروبير ديسباس، روبير الى اخره دو طون. دونك M0 M2 تساوي X I، وغادي نمشيو هنا M0 ها هي ها M2. شحال المسافه بيناتهم؟ كاينه هنا سنتيم، حيت عطاونا هنا بين هاد هكا هاد المسافه تعني سنتيم، هي هادي تعني سنتيم، وهادي سنتيم، وهادي سنتيم، يعني شحال في التوتال 4 ديال السنتيمتر. ها سنتيم ها سنتيم ها سنتيم ها سنتيم، M0 حتى M2 كاينه 4 سنتيمتر. دونك نديرو 4 اي، وإلا بغيتي ديرها تحول هادي للمتر ودير 0.04 اي بحال غير دابا غتسول البروف ديالكم حيت كل واحد كيفاش يخدم. دونك هادي 4 اي انا خليتها بالسنتيمتر، ولا تقدر تكتب ليه هكا افيك اكس اون متر اون سنتيمتر. صافي حيت تكتبوها. وهنا M0 M5 تساوي اكس سويفون اي، حيت كلهم غاديين في نفس المنحى. دونك ها M0 حتى M5 شحال كاين ديال السنتيمتر؟ كاين هنا سنتيم، هنا جوج، هنا 3، هنا 4، هنا 5، هنا 6، هنا 7، هنا 8، هنا 9، هنا 10. دونك غندير 10 اي. بغيتي لي هادي ودير ليه افيك اكس اون سنتيمتر، ولا هادي قسمها على 100 باش تعطيك 0.1 اي باش تكون بالمتر. ديتيرميني لا فيتاس موين في ام اونتر M0 M6 يعني لا فيتاس موين هي في ام تساوي دي على دلتا تي، و دي قالك بين M0 حتى M6، يعني غندير M0 M6. و M0 M6 شحال من طو كاينه بين هادي وهادي؟ كاينه طو،
وبين هادي وهادي كاينة طو، وبين هادي وهادي كاينة طو هي 3 طو، وبين هادي وهادي كاينة طو هي 4 طو، وبين هادي وهادي كاينة طو هي 5 طو، وبين هادي وهادي كاينة طو هي 6 طو. دونك غنقسم على 6 طو. والمسافة بين ام 0 و ام 6 شحال من سنتيم كاين هنا سنتيم، هنا جوج، هنا 3، هنا 4، هنا 5، هنا 6، هنا 7، هنا 8، هنا 9، هنا 10، هنا 11، 12. كاين 12 سنتيمتر غنضربها في 10 ناقص جوج. دونك ونقسم على 6 طو. 6 طو هي 40. 6 في 40، ولكن خصني نضربها في 10 ناقص 3 حيت ميلي السكوند. انا درت الحساب خرجت لي 0.5 متر على السكوند. هنا قال لي كالكولي لي فيتاس انستونطاني. الا بغينا في البوزيسيون ام جوج تنديرو ام واحد ام 3، هذيك اللي قبل من ام بغينا ام جوج تنديرو اللي قبل واللي بعد. ام واحد ام 3 مقسوم على جوج طو ديما، و ام واحد ام 3 ها ام واحد ها ام 3 شحال من سنتيم بيناتهم؟ 4 سنتيمتر، حيت هنا سنتيم هنا سنتيم هنا سنتيم هنا سنتيم. دونك 4 سنتيمتر نضربوها في 10 ناقص جوج باش نحولوها للمتر، ونقسمو على جوج طو. جوج في 40 في 10 ناقص 3 0.5. وبالنسبة لإم 5 تنديرو في 5 ام 4 ام 6 اللي قبل واللي بعد على جوج طو، ونحسبو 0.5 حتى هي. هنا قال لك ديتيرمين لي كاركتيرستيك دي فيكتور فيتاس. بالنسبة لا بوزيسيون ام جوج غنديرو في جوج، وبالنسبة لا بوزيسيون ام 5 تنديرو في 5. هادي لوريجين. هاد الجدول راه عاودت لكم شي 3 المرات في الفروض اللي درت، الفروض القدام اللي درت. دوك النماذج واحد وجوج. دابا هذا النموذج 4 واقيلا ولا الثالث ما عقلتش. المهم اوريجين هو لو بوين، هذاك لو بوين اللي بغينا فيه يعني الكاركتيرستيك تنديرو هنا في جوج لو بوين ام جوج، في 5 لو بوين ام 5. لو سونس تيكون هو لو سونس دي موفمون كلهم. لا ديريكسيون هي دروات كونفوندي افيك لا تراجيكتوار، ديما هادو ما تيتبدلوش. دروات كونفوندي افيك لا تراجيكتوار، وهادي راه لقينا فيهم 0.5، وحتى هادي 0.5 فاش حسبناهم. représenter en choisissant une échelle les deux vecteurs. ملي تيقول لنا choisir l'échelle تناخدو 1 سنتيمتر يمثل سهم ولا دير بور 0.5، حيت هما فيهم شحال لقينا فيهم 0.5. يو باش نمثلوهم نديرو 1 سنتيمتر يمثل 0.5 متر باغ سكوند. واخا بغينا ام جوج غنمشيو لام جوج ونمثلو فيها في جوج. غادي نمشي للنقطة ام جوج ونعبر 1 سنتيمتر، حيت درت 1 سنتيمتر 0.5. دوكا نعبر 1 سنتيمتر وندير في جوج، ونمشي لهاد 5 نعبر حتى هي 1 سنتيمتر وندير في 5. هادشي اللي كاين. وكان هذا هو التمرين، وبقى لنا اخر تمرين عرفت فين مشى هذا باتي. هو هذا التمرين، ودرت هنا لا كوريكسيون. هنا التمرين باقي لا كوريكسيون، هو ديروا هنا اكزيرسيس رقم ما عرفتش شحال، راه ما بقيتش عاقل. هنا تقراو التمرين كيف العاده. هنا قال لك retrouver x0 la position à l'origine des dates de chaque mobile. عندنا دو موبيل، عندنا واحد الموبيل اس بريم وعندنا واحد الموبيل اس. كاين اس هو لو موبيل اس، وهنا لو موبيل اس بريم. قال لك retrouver x0 la position due à l'origine des dates de chaque mobile. ساهله. بور اس بريم فين هو اس بريم؟ هو المنحنى اللي بالحمر. تنمشيو ل x0 هي هذه، ها هي صفر. هاد البلاصه هادي تنشوف منين بادين هاد المحاور، بادي من هنا. وبالضبط راه ممكن يطولوه يدوز لهاد الجهه. شي وحدين تي راه اكس 0 تتشوف انت فين كاين 0 وتطلع مع هاد المستقيم وتتلقى نقطه التقاطع. دونك ها هي اكس يساوي، ها هي تي تساوي صفر، تنطلع مع هذا نلقى نقطه التقاطع مع الحمر، راه هي اكس 0 ديال اس بريم. اذا بور اس بريم اكس 0 تساوي هاد النقطه هذه اللي هي 1.5. وهنا نشوف شنو كاين عندي. هنا نشوف متر، داكشي اللي كاين عندي هنا نحطو. وبالنسبه بور اس، بالنسبه لهاد اس هذا تنطلع ثاني مع هذا نيشان حتى نلقى نقطه التقاطع هي هذه. هنا 1.5 هنا 1.5 هنا 1.5 هنا 1.5 هنا 1.5. شحال مره؟ ها 1 2 3 4 5. دير 5 مضروبه في 1.5. ولا نحسبوها جماعه. عندك هنا 1.5 وهنا 1.5، هنا غتكون 3 وهنا غتكون 4.5، وهنا الا زدنا عليها 4.5 الا زدنا عليها 1.5 هي شحال؟ 4.5 زائد هي 6 ياك. 4.5 زائد 1.5. اذا نعاود هنا 3 هنا زائد 1.5 هي 4.5 زائد 1.5 يعني زائد 1.5 هي 6
زائد واحد ونص هي 7 ونص. اذا نحسبوها، راه ممكن نغلط، راه تنغلط في هادشي صراحة. اذا هنا 7 ونص، واخا اكس زيرو هي 7 ونص متر. ندوزو للسؤال الثاني. دوني لا فيتاس دو شاك سوليد كونكلور. اول حاجة بالنسبة لإسبريم، فين هو إسبريم؟ هو دا اللي بالاحمر. تنغمض عينيا وناخد جوج الاراتيب. انا غمضت عينيا، شوفوا معايا، غمضت عينيا، خديت هاد الارتوب، هاد الستة هذا، ولكن خصني نكون ذكي شويه، يعني نشوف واحد الارتوب اللي غندير لي سقط ويجيني مقاد. مثلا لا خديتي هاد الارتوب هذا، غادي تجيك التقاطع هنا، ما غتعرفش كيفاش دير لي سقط. انا خديت هذا حيت مقاد، ماشي غير نغمض عينيا تاني وناخد. هنا انا مشيت تنشوف هاد الاراتيب كلهم، تنشوف اين واحد غندير لي سقط على هاد المحور الاحمر، على هاد المستقيم الاحمر، ونلقى واحد النتيجه اللي باينه هنا. شوفوا معايا، الا خديتي هادي غدير هنا ما غتلقاش التقاطع مزيان، وهنا الا خديتي هادي حتى هي نفس الشيء. نمشي ناخد هادي حيت باينه ملي غدير لي سقط نيشان. دونك انا ناخد هاد الرتوب. شحال هو؟ قلنا هنا واحد ونص، هنا 3، هنا 4 ونص، هنا 6. هادي 6، دونك هي 6 ناقص. غناخد تاني هذا ناقص. درت دابا هاد الرتوب هو هذا 6، كاينه 6 هنا، وهنا ناقص واحد ونص. درت 6 ناقص واحد ونص. دابا لتحت شنو غندير؟ 6، ها هي 6، تندير هكا، تندير ليسقاط ونعاود ندير ليسقاط. شحال الافصول ديالها؟ اذا واحد هنا، جوج هنا، 3 هنا، 4. اذا الافصول ديال 6 هو 4. ها نتوما تحت هادي غندير 4. واحد ونص شحال الافصول ديالها؟ غدير ليسقاط هكا، 0، دونك هي 0. دونك 6 ناقص واحد ونص على 4 ناقص 0 غتخرج لك هي 1.25 متر على السكوند. نشوفو بالنسبة لإس. بالنسبة لإس هو المنحنى الخضر، دابا اللي بالخضر، فوالا. خصك تاخد جوج الاراتيب وجوج الافاصيل. انا خديت هاد الارتوب باين وضوح الشمس، هذا واضح وضوح الشمس. اذا هاد الارتوب باين حيت كاين التقاطع اصلا تما. درت يعني شحال فيه هذا؟ 7 ونص. ها هو 7 ونص ناقص 0. علاش خديت 0 هذا؟ خديت هاد الارتوب وخديت هذا. اذا درت 7 ونص ناقص 0، ما درت والو. ولكن هنا 7 ونص، ها هي 7 ونص، غدير ليها ليسقاط. شحال الافصول ديالها؟ هو 0. وصفر خصك دير ليها ليسقاط هكا، صافي. 0 خصك تشوف ليسقاط ديالها، ها هي 0. مي غدير ليسقاط باش تشوف التقاطع مع الخط الخضر، مع هاد الخضر هذا. دونك غتجيك في هاد النقطة، وهاديك النقطة هي هادي فيها واحد، هادي جوج، هادي 3، وهادي فيها 4، دونك هي ناقص 4. دونك الا درتي هاد العملية تخرج لك ناقص 1.875 متر على السكوند. قالك ديدوير، كونكلير. هادي لقينا السرعة ناقص، واصلا هادي من خلال الشكل ديالها خصك تبان لك من الاول راها ناقص. اشنو غنستنتجو؟ لو سوليد اس سو ديبلاس دون لو سونس كونترير دو لاكس او اكس. اذا هذا اللي عنده سرعة ناقص سيكون ماشي في الجهة المعاكسة. ديتيرميني غرافيكمون لا دات كون لي دو موبيل سو رونكونتر. قالك ملي غيتلاقاو دوك جوج ديال لي موبيل شحال المدة فاش غيتلاقاو. من هنا شوفوا البلاصة فين تلاقاو، ها هي، وغادي تسقط دير لي سقط هنا باش تلقاه في المدة. اذا دير لي سقط هنا وغتلقى هادي واحد، هادي جوج. دونك لي دو موبيل سو رونكونتر على دات تي إيكال جوج سكوند. Donner x de t et x prime de t les équations horaires. سهلة l'équation horaire بالنسبة لإس تنديرو هي في تي زائد إكس زيرو. بالنسبة لإس راه لقينا في هي هادي 1.875 في تي زائد إكس زيرو هي هادي، هي 7 ونص. بالنسبة للآخر تا هو في لقينا فيها 1.125 تي، 125 مع تي زائد إكس زيرو هي هادي. تنعوضو نيشان. قالك à l'aide des équations horaires des mouvements vérifier la réponse de la question 3. la question 3 شنو فيها؟ قالك شحال امتى غيتلاقاو، المدة اللي خاصهم. دابا هنا عندنا باش يكونوا يتلاقاو خص x دو تي تساوي x بريم دو تي، يعني المعادلة الزمنية ديال هذاك تساوي المعادلة الزمنية ديال الاخر. وهذا هادي x دو تي هي ناقص 1.875 تي زائد 7 وهادي اكس بريم دو تي هي 1.125 زائد 1 هادو اللي لقينا في السؤال اللي قبل، في السؤال 4. غتاخد هادي اللي فيها تي رجعها لهنا، وخد هادي رجعها لهنا، وبدل ليهم الاشاره. داكشي اللي درت. هنا نسيت واحد تي، هنا ناقص 1.125 تي زيدو تي هنا حيت غتهز هادي كيف ما هي وديها هنا. هنا تي
صافي ديرو تي هنايا ناقص 1.125 تي، وغادي تحسب الا درتي هادي ناقص هادي تي غتعطيك ناقص، دير هاد العدد ناقص هذا، خرجت لي ناقص 3 تي. هنا دير 1.5 ناقص 7.5 خرجت لي ناقص 6، وبالتالي غتحيد هاد الناقص مع هاد الناقص، وبغيتي تي غدير تي تساوي 6 مقسوم على 3، 6 مقسوم على 3 هي 2، اذا 2 هي نيت اللي لقينا في السؤال 3. وهذا ما كان، نتمنى لكم التوفيق مرة أخرى، وما تنسوش هذا الفيديو توصلوا لأكبر عدد من المشاهدات، لأنه صراحة راه فيه تمرة ويومين د الخدمة. ومن غير هذا، وباش نقول لكم واحد الفكرة أخرى، الناس اللي تتصلوا معايا في الواتساب راه تيكون مشكل، راه الناس كتار، اللي عنده شي تساؤل انا نخليكم واحد الرابط ديال المجموعه ديال لاباج حسن، لاباج فيسبوك حسن، تتخلي كومونتير ديالك في الباج بحال ما كتلوح المنشور ديالك، وراه يقدر يشوفو غير شي تلميذ يعني فاهم داك السؤال ولا هذا ويجاوبك، حيت ما يمكنش لي، راه عندي بزاف المتابعين وكل واحد يعني باش تلبي ليه الرغبه ديالو الجواب ديالو وتجاوبو راه ما يمكنش. راه حنا تنعاونوكم بهذه الطريقه، رافقنا الفجر باش نسجلوا هذا الفيديو هذا هكا. وهذا ما كان، وفقكم الله، والى حلقه اخرى ان شاء الله.